هاي يا حلوين، مرحبا بكم فيديو جديدة. نهار اليوم راح نوريكم الدايت اللي راني راح نديرو. اول حاجة عندنا الماء فوائد لا تعد ولا تحصى، ولازم تشربوا لا بغا ما كونش عطشانين تشربوا الماء، parce que راه يساعد في عملية الهضم، يساعد في الدورة الدموية، ومهم راه وقاية لبزاف امراض وبزاف صوالح. لازم يكونش عندكم هذاك الجفاف. وعندي البطاطا مغليه كما راكم تشوفوا، من بعد نقول لكم شحال من غرام. De préférence دائما كي ديروا الدايت الخضرة تاعكم تغليوها ولا تفوروها، ت éviter و المقلي. عندي كيف كيف بيض مغلي. البيض علاه درنا البيض؟ باش يعوضنا البروتين، باه يعوضنا البروتين، والبطاطا باش تعوضنا السكريات كما تعرفوا فيها النشا. Alors لهنا عندنا النشا، وهنا عندنا سكريات طبيعية، وهنايا عندنا بروتين كيف كيف بروتين طبيعي. البيض راهم دائما يدخلوا في العاب القوى وهذيك كمال الاجسام، parce que عنده فايده بزاف كبيرة. وكما تعرفوا ماشي كاع الناس تقدر للدجاج ولا اللحم، ولا هو يعتبر احسن غذاء بعد حليب الام، ويعتبر بديل للدجاج واللحم parce que راه معمر بالبروتين. عندنا المشماش، علاه لازم دائما ديروا فاكهة، الفاكهة الموسمية. كما راكم عارفين باللي الصيف معمر بالفواكه، هذه الحاجة الوحيدة اللي مليحة في الصيف. انا خيرت هنا المشماش، تنجموا ديروا الدلاع، تنجموا ديروا الفقوس، اي فاكهة، مهم لازم تدخلوا الفاكهة في الروتين تاعكم. عندي هنا ال fromage، normalement ندير petit suisse، mais انا ما كانش عندي petit suisse درت الفروماج. وهنا عندي la tomate، راح نقطع الخيار و la tomate هادو نديرهم هكا باردين، وهادو مغليتهم، ونزيد الفروماج. كيما قلت لكم بطاطا والبيض راهم مغليين، وهادو ينتكلوا باردين مع الفروماج والفاكهه والماء. وكاين الحوايج اللي لازم تتبعوهم كي ديروا دايت، وش هما؟ النوم، لازم يكون عندكم نوم كافي، النوم اللي تريحوا فيه اللي هو 8 ساعات، لازم 8 ساعات تاع النوم تاعكم ترقدوها. وعندكم الحاجة ال deuxième لازم ديروا ال sport، au moins تمشوا 30 دقيقة في النهار هكا باش الدورة الدموية تاعكم تمشي ويتحسن الاداء تاعكم. والحاجة الثالثة واللي هي بزاف مهمة، انه ت éviter و الخبز، surtout هذاك الخبز الابيض، parce que هو سبب السمنة والسكريات. والسكريات واش راح دير لكم كي تقويو من السكر، surtout هذوك السكريات المعالجة اللي يكونوا في les gâteaux وكاع اللي نشروهم، هذوك السكريات رايحين يتمركزوا لكم في منطقة البطن، وهذيك المنطقة هي اكثر منطقة تحكم الدهون وتحكم السكريات، وهي المنطقة اللي اصعب منطقة في نزول الوزن. يعني كاع كي ديروا الدايت تاعكم وديروا ال sport كونوا متاكدين بلي هي اخر منطقة اللي راح تنقص لكم، راح بزاف تهبلكم. Alors là essayez ت éviter و كيما قلت لكم الخبز الابيض والسكريات، امشوا، اشربوا الماء، ارقدوا مليح، وديروا الدايت. وان شاء الله اذا لقيت نتيجة في هذا الدايت راح نشاركه معاكم خطوة بخطوة كيفاش نديرو. وكاينه ثاني تنجموا تعاونوا روحكم بالمشروبات تاع ال détox، هذوك اللي يجوا فيهم القارص مع القزبر مع كاينه وحده نسيت كيسموها. القرفة aussi. الزنجبيل، كاين تاع الزنجبيل، كاين تاع ال betterave، شوفوا نتوما على حساب كاين تاع ال pamplemousse، شوفوا على حساب نتوما واش عندكم في الدار وعلى حساب الحاجة اللي تنجموا تاكلوها وما تملوش منها. كيما نقولوا ديروا هادو les détox راهم رايحين يعاونوكم. وان شاء الله اذا لقيت نتيجة، هادو les détox يصفيو الكبد وتولي تخدم مليح، parce que الكبد هي اللي كيما على بالكم هي اللي تصفي الجسم، هي اللي تصفي كامل السموم اللي كاينين في الجسم. المهم اذا لقيت نتيجة في هذا الدايت راح نشارك معاكم الخطوات اللي درتهم حبه بحبه هكا باش حتى نتوما تستفادوا. اذا عندكم كاش معلومات حابين تضيفوها اكتبوها لي في les commentaires، واذا عندكم كاش اقتراحات كيف كيف كتبوها في les commentaires. ما تنساوش ديروا j'aime، partage، commentaire، abonnez في la chaîne، activez la cloche باه كل ما نحط فيديو جديدة توصلكم notification. تهلاو في رواحكم، في الناس اللي تحبوهم. الى اللقاء.